زبائن جاي يوصوني على موديلات الشجر الاوروبية وموديلات الشجر الصينية. طبعا موفر لكم اشجار الاوروبية وموفر لكم الاشجار الصينية. بالنسبة للاشجار الاوروبية، طبعا عندي الاحجام العملاقة تجي من 3 امتار لحد تقريبا مترتين. بس باعوا، هذا الحجم راح يكون قياسه 3 امتار. بس باعوا الترتيب مالته. طبعا هذا الموديل حاليا ما نافشينه احنا، ما منفوش الموديل، نفشه يصير حجمها وموديله يجنن. هذا الموديل الاول، وهذا الموديل الثاني. طبعا هذا الموديل الثاني كلش رهيب، بقياساته هواي، موديله كلش حلو، نازك مرتب، يجي مثل ما تشوفون الكرز ويجي بهاي التفاصيل. طبعا السعر مالتهم كلش اسعار مناسبه. الاشجار الاوروبية راح تكون اسعارهم شوية اسعار غاليه، يعني اسعارهم راح تبلش من ال 100 لحد ال 300 360 الف. هاي اسعار الشجر الاوروبية. الشجرة ام الكرز متوفر بها ثلاث قياسات: هذا القياس الاول وهذا القياس الثاني والقياس الكبير اللي صورت لكم راح يكون 3 امتار. طبعا هذا موديل القياس راح يكون مترتين و10. شجرة كلش حلوه، ام الكرز يسمونها، شجرة اوروبية سعرها مناسب. وعندي هاي الشجرة راح يكون قياسها متر ونص بهذا الشكل وهذا الترتيب. بالنسبة للثلجيه ما عندي منها كميه، اخر قطع معروضة عندكم. طبعا هذا الموديل راح يكون قياسه 3 امتار، وعندي الاصغر منها راح يكون قياسه مترتين و10 اللي راح يكون بهذا الشكل. هذا اخر قطعتين للشجره البيضاء. وعندي هذا الموديل اللي وصلني جديد اليوم، بس مع الترتيب مالته، موديل يجنن يستخدم كل وقت. جي الاسعار الاشجار الصينيه، طبعا متوفرة عندي ثلاث قياسات. القياس الكبير راح يكون بهذا الحجم، بس حجم عملاق، اسعارنا راح تكون مناسبه. يعني هذا الموديل كله بهذا الحجم راح يكون سعره فقط ب 35 الف دينار، وهذا الحجم الثاني راح يكون سعره 30 الف دينار. بس الحجم مالته، طبعا بعدنا ما نافشين الشجرة احنا، بس نفيشه يصير موديلها راقي ويجنن. والموديل الثالث راح يكون طبعا سعره 25,000، قياسه متر ونص. وهذا الموديل راح يكون سعره 10,000 دينار، قياسه تقريبا متر و20. بس باعوا جمالها. وهذا الموديل الثلجيه اللي سعرها راح يكون سعرها 25,000 دينار. بس باعوا لي قياسها 120، راح تكون ثلجيه تجنن، هاي سعرها 25,000 دينار.